ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وسهلا على القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. أتمنى أنه ينال إعجابكم. مجموعة من التنسيقات لجميع الأذواق اللي كيعجبهم بحال التنسيقات أو بحال الستايلات للفتيات المراهقات أو غير المراهقات، موديلات للخروج، للعمل، السفر، الدراسة، جميع الأوقات. نتمنى أن هذا الشكل يتنال إعجابكم، أو هاد التنسيقات أو التشكيلات اللي في هذا الفيديو ينالوا إعجابكم. دائما لأول مرة كيشاهد القناة أو كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصلها كل جديد. ومرحبا بكم وسهلا. ما تنساوش تبارطاجوا لنا الفيديو مع الأحباب والأصدقاء، وما تنسانوش من اللايكات لأنهم اللايكات مهمين كيرفعوا لنا الفيديو. كما كتشوفوا كاين هاد التنسيقات اللي كيجيو الصراحة زوينين وكيعجبوا جميع الأذواق اللي كيعجبوهم بحال هاد التنسيقات أو بحال هاد الموديلات. اللي الصراحة هاد الصنبل كيجي زوين في الألوان، وكيجي تلبسيه مع أي تنسيقة عجبتك أو مع أي موديل، لأنك تقدري تغيري الألوان، تناسقي الألوان اللي كيجيو الصراحة زوينين. كما كتشوفوا الألوان ديالهم كيجيو زوينين، كيجيو أنيقين. نتمنى أن هذا الفيديو ينال إعجابكم. للتنسيقات اللي تقدري تناسقي أي موديل مع أو أي تنسيقة مع تنسيقة أخرى. كما كتشوفوا لهم التنسيقات اللي تقدري من موديل واحد تناسقيه مع جميع الألوان. كما كتشوفوا تقدري تغيري اللون، تقدري تغيري التنسيقة اللي كتجي متناسقة مع هاد الموديل الثاني. كما كتشوفوا بحال غيرتي التنسيقة اللي تقدري تغيري تلبسيها مع أي تنسيقة أخرى أو مع أي بياسة اللي في الألوان أو في جميع الأذواق. كما كتشوفوا الألوانات الصراحة ديالهم زوينين، والتنسيقات اللي كتكون متناسقة الألوان ديالهم كما كتشوفوا. تقدري أي تنسيقة تغيريها، تقدري تلبسي بياسة تلبسيها مع جميع الستايلات الاخرين او التنسيقات. كما كتشوفوا بحال كتناسق الالوان ديالهم. كما كتشوفوا كاين هاد الستايل هما اللي كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هي بحال كتناسقي الالوان ديالو حتى هي، وبحال كتغيري اللوك او تغيري التنسيقه اللي كتجي الصراحه زوينات كما كتشوفوا. ما كتشوفوا الشكيله ديالهم كيفاش بحال غيرت التنسيقه من لبسه واحده غيرت مع جميع اللبسات اللي كيجيو متناسقين الالوان ديالهم. كاين هاد الفساتين كما كتشوفوا حتى هما كيجيو زوينين، ونتمنى انهم ينالوا اعجابكم هاد التشكيله، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.